وسهلا. اهلا وسهلا بحضرتك. احنا خلاص يمكن اظن فاضل التخليه لنا اتكلمنا فيها يوم يومين بالكتير واقول ان لك شاء الله. كل سنه السلام وحضرتك طيب. عليكم. قول لي يا سيدي. احنا بس في المره اللي فاتت اتكلمنا عن التخليه. اه في سؤال هو طبعا انا محتاج برضه اكد لك ان انا احالتك على مواد. انا عارف انه يعني التخليه تحتاج اكتر من كده، بس نعم. انا مضطر بس عشان الجلسات وقتها ضيق، فاضطرينا كده نختزلها. انما ان شاء الله المواد اللي انا احالتك عليها احنا ممكن نجمعها كلها في اخر يوم يعني، بمناسبه إن العيد شاء ندي الله. كل المواد دي ان شاء الله. اللي محتاجها. قول لي يا سيدي. هل التخليه ممكن نعملها بدون ما نواجه الناس؟ يعني مواجهه الناس صعبه جدا، هل ممكن بص، نعملها بيني وبين نفسي؟ طيب هو في ناس بيقولوا الكلام ده، يعني هو انا ممكن اعمل التخليه من غير ما اواجه الناس بشرط ايه؟ ان انا لما اواجههم ما بيبقاش في نفسي حاجه. يعني ما ينفعش ادعي ان انا ما فيش في نفسي شيء وخلاص تجاوزت الامر، اروح شايفك بعد يومين تزعلني في حاجه، اروح مطلع كل الملفات السابقه. امال ايه اللي انا تجاوزته؟ طيب. وكثير من الناس ما يستدعي القصه المشهوره، عارف بتاع يطلع عليكم رجل من اهل الجنه. نعم. فراح الصحابي عنده بيت عنده 3 ايام، وفي الاخر ما شافش عنده زياده صلاه او صوم، ففي الاخر قال له انا كل ما تقلبت على الفراش دعوت الله ان يزيل ما في قلبي. فقال له تلك هي والله لا نطيقها. بقول لهم ممتاز، لو وصلتوا للمرحله دي انتوا مش محتاجين الماده دي كلها على بعضها. طيب. فالمهم انك تعرف انه لو انت امكنك ذلك ممكن، لكن من خبرتي مع الناس المواجهه اولى. ليه؟ المواجهه معناها ان انا زي ما اخفيت نفسي عنك من حق نفسي عليك ان انا اوريها لك. زي ما خليت نفسي يداس عليها من حق نفسي عليا ان انا اخليها تواجه وتقول انا اللي في يوم من الايام كنت منزعجه، انا اللي في يوم من الايام اتداس عليا، انا اللي نافقتكم في يوم من الايام. ده من حق نفسي عليا. ولذلك انا احيانا بقول للزوجات مثلا، في نفسك شيء على جوزك بص كده في وشه، ما تروحيش تكتبيها بقى وترميها وتحرقيها زي ما بيعملوا بتوع التنميه البشريه، قال اكتب اللي عندك واحرقه خلاص. لا لا، بص في وشه كده وقولي له بص، انا في نفسي عليك شيء، انت مقصر في حقي، لو سالني الله عنك ساقول انك لست خيركم لاهله. بكل بساطه مباشره كده. طبعا طبعا، لانه ده في نفسك. والرجل القوام سيحتمل هذا. هو المفروض يحتمل الكلام ده. نفس الشيء لعيالها تواجههم يعني تحط عينها في عينيهم وتقول لهم انا شايفه ان كنتوا تعبني، انا نفسي ابقى راضيه عنكم، بس والله انا بستصعب الرضا ده لان انتوا مش عاملين اللي عليكم. يا ما شفت حالات لاولاد 13 14 سنه لما الام تخرج ما في نفسها في العياده يبص عليه كده ويروح حاضنها، لانه اول مره يشوف الضعف ده. هو ما بيشوفش الا الزعيق والمش عارف ايه فالمواجهه طبعا، المواجهه بتعود الانسان مهارات التعبير، الابانه، المواجهه. انما حته ان انا اكتب واعمل وشعر وروايه وارمي همومي على شط البحر انا ارى انه الكلام ده لا يفلح كثيرا. طب دكتور، احنا تناولنا التخليه، نعم. لو نتكلم شويه عن التحليه. احنا قلنا انه بعد ما اخليه تلقائيا بين قوسين وعاء النفس هيفضى. طب اعمل ايه؟ لو خليته فاضي هيحصل له ايه؟ انت قول لي هيحصل له ايه؟ اي حاجه ممكن تدخل فيه، هيرجع يتراكم تاني بكلاكيع. نعم. يبقى لازم مباشره اروح مليه، لكن هنا في شرط مهم جدا، ان املاه بما احتاج لا ما اشتهي. يعني ايه؟ هو انا بعد كل اللي احنا قلناه في الجلسات، الم يتوارد على خاطرك هو قد ايه في معلومات كان الواحد لازم يتعلمها وما كانش متعلمها؟ هو ده اللي انا بحتاجه. انما ما ينفعش بعد ما يعني اخلي ما في نفسي من الشوائب والكراكيب اللي جواها والكلاكيع اروح بقى حاطط فيها ايه؟ روايات، تفاهات، كلام فاضي، ضياع وقت، كلاكيع تانية. يبقى انا عملت ايه؟ انا محتاج ان انا ان اتعلم ما احتاج. احدهم جاء الى مالك بن نبي، عذرا الى الامام مالك، فقال له يعني طلب النصيحه في طلب العلم. قال له انظر فيما يلزمك من حين تصبح الى حين تمسي فالزمه. احنا بقى بنعمل ايه؟ بنقرا حاجات كثيره لا تلزمنا، والحاجات اللي تلزمنا ما بنعرفهاش. ولذلك بالمناسبه افتكرت برضو حاجه، احد التابعين كان ياتي الى عائشه رضي الله عنها يتعلم منها، فمره قالت له يا بني هل عملت بعد بما تعلمت مني؟ فقال لها لا والله يا امه، بصراحه لا، انا بجمع بس وخلاص. قالت له يا بني فلما تكثر حجج الله علينا وعليك؟ يا الله. لانه انت تلقيت الحاجه دي، يبقى لازم مباشره تخرج وتحوله الى عمل. طيب
ايه نصيحتي في التحلية باختصار؟ اولا العلم النافع والعمل الصالح. يعني ايه؟ ابحث عن العلم الذي ينفعك. ايه بقى العلم الذي ينفعك؟ اعرف ربنا اولا، الله انا الاخر. اعرف ربنا اولا، اعرف نفسك ثانيا، اتعلم مهارات التعامل مع الاخرين ثالثا. طيب الكلام ده فيه تفصيل. يعني انا والله يا دكتور اكتشفت ان انا مثلا ما اعرفش حاجات كتيره متعلقه مثلا باركان الصلاه، يبقى من النهارده الواجب انك تروح تقرا صفه صلاه النبي. من النهارده تقرا فقه الطهاره. فاكر اللي قلت لك انها كادت ان تفقد دينها عشان بس المسح على الجوربين؟ نعم. فاكر المثال ده؟ نعم. يبقى انا عليا ان انا اتعلم اصول معينه. احنا في موضه الشباب النهارده، يا اخي شيوخ الحيض والنفاس. طب بالله عليك هل تعلم الحيض والنفاس احكامها ايه؟ وانت جاي تسخر من المشايخ دول؟ بقت موضه عندنا، لا يعجبنا الا الشيخ اللي يكلمني في فيزياء الكم ونظريه داروين. يا عم العب بعيد يا عم. يا عم تعلم اصول دينك وبعدين بقى ورينا شطارتك في الملفات الثانيه. فعليك ان تتعلم اولا ما تحتاجه في الحياه اليوميه. انت مثلا بتشتغل في مهنه معينه، هل تعلم ما ينبغي ان تعلمه من الشريعه في مهنتك؟ انت مثلا بتشتغل في الاعلام، هل تعلم ما الذي يحرم ويحل في ماده الاعلام؟ اتعلم ده الاول. طيب ولذلك انا علشان يعني اهون على الناس يعني تفاصيل كثيره، عملنا حاجه اسمها مذكره مكاني. مذكره مكاني هي عباره عن فقه اليوم والليله من منظور فقه النفس، من منظور الماده بتاعتنا اللي هي ايه؟ في 5 حاجات لا ينبغي ان يمر اليوم من غيرها. ايه؟ اولا الصلاه على وقتها. جميل. 2 صلاه الضحى، عذرا يعني بالترتيب كده، ركعتا الفجر. 3 ركعتا الضحى. جميل. 4 الورد اليومي. 5 ركعة الوتر. طب فين القرآن؟ تاني الورد اليومي. تمام. الصلاة على وقتها. الورد اليومي سواء أذكار أو لا، الورد اليومي أنا أعني به اللي كانوا بيسمونه الصحابة الحزب. لدرجة أنهم كان من نام عن حزبه قضاه تاني يوم. قضاء. تصور يعني كان يعتبر قراءة القرآن ده وكأنه فرض. الصلاة على وقتها. الفجر. ركعتا الفجر اللي هي السنة. ركعتا الضحى. الورد وركعة الوتر. طيب دي فيما يتعلق بالزاد الروحي. نيجي بقى نحط حاجات تانية، ما أسميه العلم الشرعي. لازم يوميا يبقى عندك حصة من القراءة يا سيدي لا تتجاوز نصف ساعة بمسألة شرعية أنت تحتاجها في حياتك اليومية. طهارة، صلاة، أحكام متعلقة بمهنتك ولا في دراستك ولا في أي حاجة ولا في ملبسك ولا في أي حاجة. 2 ما أسميه علم الاستخلاف. علم الاستخلاف يعني إيه علم الاستخلاف؟ أنت مستخلف في إيه دلوقتي؟ والله يا دكتور أنا بدرس في الجامعة. أهو علمك ده ينبغي أن تقرأ فيه يوميا ما لا يقل عن ساعة وإلا أثمت. ده في نظري. عشان بس ما تقوليش حلال وحرام. ده في نظري يعني أثمت نفسيا عشان بس أخرج منها. طيب يعني لو أنا طالب في الجامعة مثلا يبقى لازم تذاكر يوميا بما لا يقل عن ساعة إلى ساعتين، لأنه هو ده الثغر اللي أنت بتسده في خلافتك. حتى لو أنا في الأجازة. حتى لو في الأجازة أكيد في عندك حاجة تانية تسد فيها ثغر الخلافة. طيب أنا فاكر جاتني فترة كده في الجامعة، كنت ببقى قاعد في المحاضرة وبتخيل في ملك بيستناني بره المحاضرة. وأنا خارج هيسألني عبد الرحمن يا مستخلف في الأرض بقالك 40 دقيقة بتعمل إيه؟ ربنا هيسألك عنها. وهي معدية على الأقل عديها وأنت مركز. طيب بقيت بقى من ساعتها أكتب وأدون ومش عارف إيه، لأنه إحساس مختلف. طيب فده علم الاستخلاف. هتقول لي واحدة طب دكتور أنا ربة بيت، أقول لها يا أهلا يا أنعم وأكرم، أنت بقى كل يوم تخصصي ساعة في القراءة في التربية. لأنه المفروض تبقى أنت مرجع بالنسبة لنا، مش أنا اللي أقول لك، ده أنت اللي لازم تقولي لي إزاي نربي العيال. طب واحد مثلا كنا بنتكلم مثال الإعلام، يبقى يوميا تقرأ في آلية الإعلام ومادة الإعلام وزاوية الصورة والمش عارف إيه. واحد مثلا مدرس فيزياء يوميا يدرس حاجة جديدة في كيفية إيصال علم الفيزياء بطريقة لطيفة وهكذا. ده علم الاستخلاف. أظن واضح. طيب 3 هتستغل أو يعني الرياضة. يوميا ينبغي أن يكون لجسدك حق، وبالتالي لا يقل هذا يا سيدي عن 10 دقائق تنط حبل ولا تجري في مكانك ولا تعمل أي حاجة ولا تمشي في المترو لحد ما توصل.
بس بتعملها بنيه الرياضه، ان انا فاكر جسمي. حتى لو كانت في بيتها ما بتخرجش مثلا. حتى لو انا بالمناسبه انا عندي حساسيه. انا بلعب رياضه في البيت. لما كنت في امريكا الشقه اللي كنا فيها كان السقف واطي يعني فكان الحبل لما بيخبط في السقف، فرحت سايبه وبقيت انط لوحدي كده. طيب بس انا والله كاحساس نفسي اشعر بانه في حاجه اختلفت، لان انا بقول لجسمي ان انا فاكرك. طيب 4 الترويح. انا عامله فرض. ترويح فرض. روحوا القلوب. ترويح ازاي؟ بمعنى ايه؟ انك تعمل حاجه تنفس فيها عن نفسك. قد تكون مشوار، قد تكون الرياضه نفسها، قد تكون انك تروح مكان تشرب عصير، اسمع موسيقى، قد تكون انا دايما اضيف حاجه، اي حاجه ترويحيه تعملها بشرط ان لا تفسد عليك ما بنيته. انا حامل ترويح بقى ايه بقى؟ ستاند اب كوميدي نص ساعه مليء بالكلام البديء. الله، يبقى انت عملت ايه كده؟ يبقى انت عبيت شويه من هنا ورحت يعني مطلع بالظبط. طيب فالمهم في الترويح، البعض بيقول لي طب يا دكتور ممكن الترويح يبقى الورد اليومي؟ اقول له يعني بالله عليك سيبنا من الخياليه دي شويه وخلينا في ترويح بجد. يعني خلي الورد اليومي لوحده، وعايزك تروح عن نفسك بجد في حاجه تانية مهمتها الترويح، لحد ما شاء الله عليك لما تبقى من اولياء الله الصالحين ساعتها نقول لك بقى الورد اليومي هو الترويح بتاعك. انما ما عدا ذلك ينبغي ان تروح عن نفسك. يبقى آخر حاجة وهي الناحية الاجتماعية. يوميا ينبغي عليك أن تتواصل اجتماعيا بشريا، مش تواصل رقمي. تتكلم مع حد عشان تنمي مهارتك الاجتماعية. حد من أقاربه يعني، أو ممكن من أصدقائه، أقارب، صحبة صالحة. المهم لازم يبقى في حاجة اجتماعية. وطبعا الأقربون أولى بالمعروف لو كانوا موجودين، إنما لو ما كانوش موجودين يبقى الناس اللي حواليك. طيب الزوجة، الأولاد. وبالتالي لو أنت مثلا متزوج، من حق زوجتك عليك يوميا وانت جنبها، لو انت في نفس البلد قصدي ومقيم معاها، انك تسيب حاجات كتيره وتقعد معاها ما لا يقل عن نصف ساعه الى الساعه مخصصه لها هي. اولادك مخصص لهم هم نص ساعه الى الساعه، ده يوميا. طب يا دكتور بس انا بشتغل ومش عارف ايه. صدقني هتندم. حياتي ذلك اليوم التي ستندم على تلك الاوقات اللي اولادك قالوا لك احنا ما كناش عايزين حصاله فلوس. ما كناش عايزين خزنه في بنك. كنا عايزين اب ياخد ويدي معانا، اللي بيسموه الكواليتي تايم. لو اتقنا ده، اتقنا فقه اليوم والليله. تفضل نصيحه واحده، انا عارف انها متاخره في رمضان وكان نفسي اقولها في البدايه، لكن يعني بترتيب الماده، ان تتقن ركنا مهما في الصلاه معظم الناس للاسف لا يعرفون انه ركن اصلا. اللي هو ايه؟ الطمانينه. اللي هو ايه؟ احنا كلنا بنسمع عن الطمأنينة بنفتكرها الخشوع. لا، الطمأنينة هي ركن. الرسول فاكر حديث المسيء صلاته؟ اذهب فصلي فإنك لم تصلي. يروح راجع، اذهب فصلي فإنك لم تصلي. هو اللي كان ناقصه ايه؟ الطمأنينة. الطمأنينة عرفها العلماء بأنك لا تنتقل من ركن إلى ركن حتى تطمئن، اللي هي ايه؟ بمقدار ما يرتد إليك نفسك. يعني ازاي؟ وانا ما ينفعش اقوم، انما يعني ما ينفعش تقول الله اكبر الله السلام عليكم الله السلام عليكم. ايه ده يا دكتور؟ اصل انا بوسوس في الصلاه. هو انت صليت اصلا؟ انت بتجري. هو انت صليت اصلا؟ الطمأنينة كالتالي: الله اكبر بمقدار ما يرتد اليك نفسك، دي الطمأنينة. بعدين بقى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بعد الفاتحه نفس، ركعت نفس، تروح قايل التسبيحه، خلاص تسبيحه نفس، سمع الله لمن حمده. طب ليه كل ده؟ عشان الطمأنينة هتخليك تتعود على مهارة التوقف والزمن، وهتخلي الزمن ياخد حقه. فتروح تتدبر تكبيرة الإحرام وتتدبر ما سيأتي وتتدبر. كثيرا ما سمعتها من حضور الدورات: يا دكتور شكرا على نصيحة الطمأنينة. بقول لهم يا جماعة مش شكرا، دي موجودة في النصوص بس احنا اللي ما بنعملهاش. لكن بيقولوا لي يا دكتور أثرت في صلاتنا وأثرت فيما بعد الصلاة. ولذلك من الحاجات اللي أنا بنصح بيها مش بس الطمأنينة، بعد ما تقول السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم، بالله عليك ما تقومش بسرعة، ما تكلمش اللي جنبك بسرعة، اهدأ شوية. ادي نفسك شوية من الوقت عشان تستوعب كل اللي حصل. بكده بس احنا التحلية قلنا أن تحلي نفسك بما تحتاج لا ما تشتهي. تمام. فبلاش حكاية الأفلام والروايات والمش عارف إيه، خلوها دي بعدين. طيب قلنا الصلاة على وقتها، ركعتي الفجر، ركعتي الضحى، الورد اليومي، ركعة الوتر. نعم. ده أقل القليل.
وبالمناسبة ده هيقضي على وهم الكمال، يعني أنت لو عملتهم ده أنت في أعلى عليين، بس اعمل لي دول، فبلاش وهم الكمال. طيب 2 علم الشرعي، علم الاستخلاف، الرياضة، الترويح، الحياة الاجتماعية. وعليكم بالطمأنينة في الصلاة. وأظن بهذا نكون قد سلمنا رمضان إن شاء الله قابلا متقبلا منا. يفضل بس أظن الجلسة الأخيرة يمكن هتبقى آخر جلسة إن شاء الله، وساعتها يمكن لعلنا نختصر كل ما مضى ونوجزه كهدية كده يعني معايدة. طيب توكلنا على الله، نلقاك نلتقي بكرة إن شاء الله. أهلا وسهلا.